يا سلام، أول بنت ببصبص لها وما بتسبني. أكيد هذا هو الحب. قلبي صار يطرق كثير. يا سلام إذا كان هذا هو الحب. لا لا خليك واقفة. سكرت الشباك وفاتت. ليكون زعلت مني وما بدها تحبني. لا هذا هو الدلال اللي بيقولوا عنده. لخليها تتدلل، إن شاء الله بتتدلل علي هون ببيتي. آه لك تدللي خطي تدللي. ألو مين؟ أهلين عمي أبو عنتر، اجيت بوقتك. خير يا سي شبك، شايفك عم تحكي مع حالك، شو جنيت؟ دخيلك يا عمي أبو عنتر، ايدي بزمارك. لك خير، طمني شو بك، فهمني شو بك. آه يا أبو عنتر، آه أنا هلأ طاير فوق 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 فوق. شلون هي فوق فوق فوق؟ فهمني ما فهمت عليك. أنا هلأ طاير مع العصافير فوق الغيم، طاير مع النسمة الحنونة. آه يا عمي أبو عنتر. الله يثبت علينا العقل والدين، إنا لله وإنا إليه راجعون. لخير لك ياسين، طمني شو بك؟ آه يا أبو عنتر، طيرت لي أعلي وخلته زوزتين بخرج. هي مفهومة مو جديدة علي، بس منو هي اللي طيرت لك أعلاك؟ قلي هلا جيب لك خبرها. يا عمي أبو عنتر، آه آه يا أبو عنتر جننتني جننتني يا أبو عنتر. ياسين ياسين اصحالي هون. شو بك ياسين؟ انا هلا لك هلا من نص ساعة تاركك ما فيك شيء والحمد لله اعلك كامل وبيحمي الجبل بحاله. انا جنيت خلص جنيت، بس جناني مو مثل المجانين اللي بتعرفهم. لا لك شو جنانك؟ فهمني انو شكل من الاشكال؟ انا بدك تقول جناني مثل الجنان اللي بيحكوا عنه بالحكايات، مثل حكاية كاس وليلة. آه يا أبو عنتر، هداك سايح بالبراري وأنا سايح على الشبابيك يا أبو عنتر. آه فهمت عليك يا ياسين، فهمت عليك. يعني هلا أنت عشقان وطابس ما هيك؟ شبعان عشق وغرام وحب وهي. آه يا عمي أبو عنتر. ياسين طمني وفهمني مين هي اللي عملت معك هالعمايل هي؟ عندك للسر مطرح؟ بلا غلاظة، ليش في شي مرة حكيت شي أنا؟ سرك كبير. يعني ما بتحكي لحدا؟ حاج تعيد هالكلمة ها؟ لكان احكي. تعال شوف الشوفي. طلع وين؟ شايف هديك؟ هديك اللي هيك. هي قطة هي. مزبوط قطة. لك شو هالوجه القطة؟ شوف شايف القطة؟ ايه. في على شمالها شباك وعلى يمينها شباك. مزبوط مزبوط. ايوه الشباك اللي على يمين القطة يا عمي ابو عنتر. إيه بس ما شفت حدا هلا انا هني. مزبوط، وانا هلا ما شفت، بس قبل بشوي كانت واقفة على هالشباك، على هالشباك. هلا متأكد انه كانت واقفة هنيك على هداك الشباك بذاته؟ بنسى اسمي وما بنسى هداك الشباك اللي على يمين القطة. اكيد اكيد ياسين. اكيد يا ابو عنتر اكيد. طيب ياسين فهمني شو كانت لابسة؟ كانت لابسة اواعي. اسكربيني لابسة برجلها؟ ما شفتها. لون عيونها شو لونهم؟ ما شفتهم. ولون شعرها؟ ما شفته. شنو؟ كانت لابسة ملاية وحاطة على وشها منديل. لك قلت لي هذا هو الشباك ما غيره. هذا هو. خلص محلولة يا ياسين، اعتبرها محلولة. سلبتني يا ابو عنتر، اخذت لي اعلي كله، يمكن لانه ما ثبتني. ياسين. نعم. بدك هالمخلوقة تجي لعندك لهون تشوفك وتشوفها وتحكوا معها زوز كلام؟ بوس ايدك، دخيل عينك يا ابو عنتر، ايدك زنار. خلص خلص تكرم ياسين، تكرم على عيني وراسي. انا وينك؟ هي الشغلة خدها مني، بتعرف ليش؟ ليش؟ لانه امها لهي البنت بتكون قرايبتها لامي، وبمون عليهن اكثر ما مون عليك وعلى حالي. يعني اهليه بمحليه؟ اهليه بمحليه وما تعتبرها الا محلولة. اهلين ياسين. ما فهمت يعني شلون بتمون عليهم وكيف؟ خلاص انت ما بدك اياها، انت من عندي تاخذها. إيه؟ خلاص اعتبرها منتهية. انا هلا غايب 5 دقايق روح لعندهم على البيت، بتفهمن اياهم ومتفاحص كمان بالنسبة للنقد والخطبه امتى. إيه؟ بس انت وينك؟ ركز لي حالك وكلين حالك، فهمت؟ وحتجيبهم لهون؟ ايه هلا انا خلص، انت قرايبيني. قرايبينك؟ قرايبيني يعني ولو انت يا اخي. لك روح الله ياخذك يا ابو عنتر. لا يعني الله ياخذ بيدك. هيك سمعني اياها من فوق، ما بدي خدمك. كتر خيرك. هو ياسين. الله يخليك. خدها من هون. الله يخليك يا ابو عنتر. وبدنا نتجوز على عيد، وبدنا نعمر بيت جديد. شبعنا عزيزي. اهلين وسهلين. انتم نورتوا واهلا وسهلا، شرفتوا. ما شو بك يا سير؟ شد لي حالك شوي بقى، ما حلوة. اهلين وسهلين. انت شو بلا يا ياسين؟ خذ نفس بقى، خذ نفس. اخذ نفس، لحس احترق نفسي. مزيد بعرفك على اخي ياسين شيخ شباب الحارة. اهلين، شرفنا. العفو عم ابو عنتر. بعرفك على المطمزيل انسه ديدمونه، ضل تحكي لي عنك وحبتك من بعيد لبعيد. شرفنا. يلا تفضلوا ارتاحوا. وانا كمان حبيتها ومن بعيد لبعيد ومعجب فيها، وانا سعدان بزيارتها. شايف شلون سعدان بزيارتي؟ وهي سعدانة اكثر كمان. اهلين ياسينو. ياسين رجال بيعجبك وحباب وابن عالم وناس، وبعدين شغيل من عرق جبينه كادح. انا رجال. وبعدين هي كمان قرايبتي، ها بتكون قرايبتي ديدمونه خلوقه، وبعدين بتعرف تطبخ وتمسح وتجلي، مو هيك؟ حيا الله. بعدين عندها مكنه بتطرز عليها بالبيت. الله يخلي لكم اياها الهي. الله يحفظك يا ياسين. ياسين. نعم. بعدين هلا بالطريق كنت عم تحادث انا وياها، هي حابة تحكي معك زوز كلام مشان الخطبة والخواتم والسواره، اسمه يعني الذهب رخصان هلا. ايه خلص، انا بكره الصبح بنزل انا وياك عمي ابو عنتر على السوق الساقه وبنشتري خاتم وبنروح لعندهم على البيت بنخطب. سمعت شو قال؟ ايوه. ايه اخي ياسين قرب ناحي شوي لهون، عن اذنك ما تمزل دمونا. تفضلوا. رجلي بعد تحملتني. شد حيلك، ما حلوة با، شد حيلك خليك زلمة. انا اول مرة بخطب وبتجوز. خلاص انت ما بدك تتجوز؟ خلاص عندي قلت لك، بس روح هلا سوي لنا كاستين ليمون. بتحبوا ليمون ولا ليموناضه؟ لا ليموناضه. ما عندي ليموناضه. هي احسن الليمون لانه ما بيواتيني الليموناضه. تحرك اوام ياسينو، عش. انا اذنكم. تفضلي. وين 5 وراء بعدين بعطيك اياهم. صار لك معي 10. ليلى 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 ليلى. شو وينه ابو عنتر؟ هلا راح، قال بعد شوية بيجي. ان شاء الله عمره ما يرجع. روح بلا ردي. لا تسبي، هذا قرايبي بحبك كثير يا ياسين. اهلا وسهلا، تفضلي اشربي الليموناضة. أنا الليموناضة وأنا الليمون. هي ليموناضة وليمون وهي ليموناضة وليمون. أعطيني لك تبع الليموناضة والليمون. اهلين وسهلين. اهلين. هذا ابو عنتر يا اختي، ايده الطويلة وانا قدام منه استحيت حكيكي بالموضوع. ايده طويلة وبيضربني دائما، بس ما بيشتغل شغلة. انا زلمة شغيل وبكد من عرقي وعرق جبيني، باكل وبشرب، هو بيجي بيتعدى علي وبيخلصني مصاريه. هلا شو بدنا بأبو عنتر؟ انا طابسة فيك ياسين، طابسة كثير. لك شو طابسة وانا طابس اكترين، ومصمد انا 3000 ليرة. قديش؟ قديش؟ 3000 ليرة. 3000 مو زايد لبنان؟ ابدا، 3000 ليرة على البنس. بكره بشتري لك خاتم وبخبيهم معك 3000 ليرة. وين مخبيهم هلا ياسين حبيبي؟ بعدين بقول لك. لا قل لي، ما بتحبني؟ انا بحبك كثير وعيوني بعطيك اياهم. لا قل لي وين ال 3000، بعدين بتعطيني عيونك. ارفعي عن وشك اول خليني اشوفك. استحي. لا تستحي، هلا مو نحن بدنا نصير اهل ومرة وزوزة، والله لا يفرق بيناتنا يا حق. ارفعي عن وشك. استحي. والله بستحي منك كثير. دمك خفيف، ليش هيك بتمزحي؟ كنا كسرنا الكاسة واجيت على ركبتي لحتنكسر. ارفعي عن وشك. استحي ياسين. بدك تسلمي لي. والله بستحي انا منك. خاصرتي كلهم عائلة ابو عنتر هيك ايدهم قاسية. ارفعي عن وشك. على قرايبتي ولا عم تتحركش؟ على قرايبتي؟ قولي ياسين، لا مو عيب عليك، على قرايبتي عم تحركش يا مظلوم، اهل حارتك تتحركش فيهم، وناحي عم تقرب، ناحي. قلت لك بس روح هلا سوي لنا كاستين ليمون. بابا بتحبوا ليمون ولا ليموناضة؟ لا ليموناضة. ما عندي ليموناضة. هي احسن الليمون لانه ما بيواتيني الليموناضة. تحرك اوام ياسينو. عش. قد اذنكم. تفضلي. وين 5 وراء بعدين بعطيك اياهم. صار لك معي 10. ليلى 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 ليلى. شو وينه ابو عنتر؟ هلا راح، قال بعد شوية بيجي. ان شاء الله عمره ما يرجع، روح بلا ردي. لا تسبي، هذا قرايبي وبحبك كثير يا ياسين. اهلا وسهلا، تفضلي اشربي الليموناضة. أنا الليموناضة وأنا الليمون. هي ليموناضة وليمون وهي ليموناضة وليمون. عارفين لك كان طبعا الليموناضة والليمون. اهلين وسهلين. أهلين. هذا ابو عنتر يا اختي، ايده الطويلة وانا قدام منه استحيت حكيكي بالموضوع. ايده طويلة وبيضربني دائما، بس ما بيشتغل شغلة. انا زلمة شغيل وبكد من عرقي وعرق جبيني، باكل وبشرب، هو بيجي بيتعدى علي وبيخلصني مصاريه. هلا شو بدنا بأبو عنتر؟ انا طابسة في ياسين، ياسين اصحالي هون. شو بك ياسين؟ انا هلا لك هلا من نص ساعة تاركك، ما فيك شيء والحمد لله اعلك كامل وبيحمل الجبل بحاله. انا جنيت خلص، جنيت، بس جناني مو مثل المجانين اللي بتعرفهم. لا لك شو جنانك؟ فهمني، انو شكل من الاشكال؟ انا بدك تقول جناني مثل الجنان اللي بيحكوا عنه بالحكايات، مثل حكاية كاس وليلة. يا ابو عنتر، هداك سايح بالبراري وانا سايح على الشبابيك يا ابو عنتر. فهمت عليك يا ياسين، فهمت عليك. يعني هلا انت عشقان وطابس، ما هيك؟ شبعان عشق وغرام وحب وهي. يا ابو عنتر. ياسين طمني وفهمني، مين هي اللي عملت معك هالعمايل هي؟ عندك للسر مطرح؟ بلا غلاظة، ليش في شي مرة حكيت شي أنا؟ سرك كبير. يعني ما بتحكي لحدا؟ حاج تعيد هالكلمة. ها؟ لكان احكي. تعال شوف الشوفي. طلع وين؟ شايف هديك؟ هديك اللي هيك. هي قطة هي. مزبوط قطة. لك شو هالوجه القطة؟ شوف، شايف القطة؟ ايه. في على شمالها شباك وعلى يمينها شباك. مزبوط مزبوط. ايوه، الشباك اللي على يمين القطة يا عمي ابو عنتر. بس ما شفت حدا هلا انا هني. مزبوط، وانا هلا ما شفت، بس قبل بشوي كانت واقفة على هالشباك، على هالشباك. هلا متأكد انه كانت واقفة هنيك على هداك الشباك بذاته؟ بنسى اسمي وما بنسى هداك الشباك اللي على يمين القطة. اكيد اكيد يا سيدي. يا سلام، اول بنت ببصبص لها وما بتسبني. اكيد هذا هو الحب. قلبي صار يطرق كثير. يا سلام اذا كان هذا هو الحب. لا لا خليك واقفة. سكرت الشباك وفاتت. ليكون زعلت مني وما بدها تحبني. لا هذا هو الدلال اللي بيقولوا عنده. لخليها تتدلل، ان شاء الله بتتدلل علي هون ببيتي. لك تدللي خطي تدللي. الو مين؟ اهلين عمي ابو عنتر، اجيت بوقتك. خير يا سيدي، شو بك؟ شايفك عم تحكي مع حالك، شو جنيت؟ دخيلك يا عمي ابو عنتر، عيد بزمار. يا خير طمني شو بك؟ فهمني شو بك؟ يا ابو عنتر، انا هلا طاير فوق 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 فوق. شلون هي فوق فوق فوق؟ فهمني ما فهمت عليك. انا هلا طاير مع العصافير فوق الغيم، طاير مع النسمة الحنونة. يا عمي ابو عنتر. الله يثبت علينا العقل والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. لخير لك ياسين، طمني شو بك؟ يا ابو عنتر، طيرت لي اعلي وخلته زازتين بخرج. هي مفهومة مو جديدة علي، بس منو هي اللي طيرت لك اعلك؟ قلي هلا جيب لك خبرها. يا عمي ابو عنتر، يا ابو عنتر جننتني جننتني يا ابو عنتر. ايه اكيد يا ابو عنتر اكيد. طيب يا سيدي فهمني شو كانت لابسة؟ كانت لابسة اواعي. اسكربيني لابسة برجلها؟ ما شفتها. لون عيونها شو لونون؟ ما شفتهم. ولون شعرها؟ ما شفته. شنو؟ كانت لابسة ملاية وحاطة على وشها منديل. لك قلت لي هذا هو الشباك ما غيره. هذا هو. خلص محلولة يا ياسين، اعتبرها محلولة. سلبتني يا ابو عنتر، اخذت لي اعلي كله، يمكن لانه ما ثبتني. ياسين؟ نعم. بدك هالمخلوقة تجي لعندك لهون تشوفك وتشوفها وتحكوا معها زوز كلام؟ ابوس ايدك، دخيل عينك يا ابو عنتر، ايدك زمار. خلص خلص تكرم ياسين، تكرم على عيني وراسي. انا وينك؟ هي الشغلة خدها مني، بتعرف ليش؟ ليش؟ لأنه أمها لهي البنت بتكون قرايبتها لأمي، وبمون عليهن أكثر ما مون عليك وعلى حالي. يعني أهلية بمحلية؟ أهلية بمحلية وما تعتبرها إلا محلولة. أهلين ياسين. ما فهمت يعني شلون بتمون عليهم وكيف؟ خلاص انت ما بدك اياها، انت من عندي تاخذها. إيه؟ خلاص اعتبرها منتهية. انا هلا غايب 5 دقايق، روح لعندهم على البيت، بتفهمن اياهم ومتفاحص كمان بالنسبة للنقد والخطبه امتى. إيه؟ بس انت وينك؟ ركز لي حالك وكلين حالك، فهمت؟ رح تجيبهم لهون؟ ايه هلا انا خلاص، انت قرايبيني. قرايبينك؟ قرايبيني يعني، ولو انت يا اخي. لك روح الله ياخذك يا ابو عنتر. لا يعني الله ياخذ بيدك. هيك سمعني يا مفهوم، بدي خدمك. كتر خيرك. هو ياسين. الله يخليك. من هون. الله يخليك يا ابو عنتر. وبدنا نتجوز على عيد، وبدنا نعمر بيت جديد. شبعنا. اهلين وسهلين. انتم نورتوا واهلا وسهلا، شرفتوا. ما شو باك يا ياسين؟ شد لي حالك شوي بقى، ما حلوة. اهلين وسهلين. انت شو بلا ياسين؟ خذ نفس بقى، خذ نفس. اخذ نفس، لحظة احترق نفسي. مزيد، بعرفك على اخي ياسين شيخ شباب الحارة. اهلين، شرفنا. العفو عمي ابو عنتر. بعرفك على المطمزيل انيسي ديدمونة، ضل تحكي لي عنك وحبتك من بعيد لبعيد. شرفنا. يلا تفضلوا ارتاحوا. وانا كمان حبيتها ومن بعيد لبعيد ومعجب فيها، وانا سعدان بزيارتها. شايف شلون سعدان بزيارتي؟ وهي سعدانة اكثر كمان. اهلين ياسينو. ياسين رجال بيعجبك وحباب وابن عالم وناس، وبعدين شغيل من عرق جبينه وقادح. انا رجال. وبعدين هي كمان قرايبتي، ها بتكون قرايبتي ديدمونة خلوقة، وبعدين بتعرف تطبخ وتمسح وتجلي، مو هيك؟ حيلا بعدين عندها مكنة بتطرز عليها بالبيت. الله يخلي لكم اياها الهي. الله يحفظك يا ياسين. ياسين. نعم. بعدين هلا بالطريق كنت عم تحادث انا وياها، هي حابة تحكي معك زوز كلام مشان الخطبة والخواتم والسوارة، اسمه يعني الذهب رخصان هلا. ايه خلص، انا بكره الصبح بنزل انا وياك عمي ابو عنتر على السوق الساغة وبنشتري خاتم وبنروح لعندهم على البيت بنخطب. سمعت شو قال؟ ايوه. ايه يا اخي ياسين قرب ناحي شوي لهون، عن اذنك ما تمثل دمونا. تفضلوا. رجلي بعدت حملتني. شد حيلك، ما حلوة بقى، شد حيلك خليك زلمة. انا اول مرة بخطب وبتجوز. خلص انت ما بدك تتجوز؟ خلص عندي.